مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خلال يوم الغد بحول الله مصلحة الأرصاد الجوية ترتقب سحب عابرة على كل المناطق الشمالية مع ضباب محلي خلال الصباح الباكر نحو المرتفعات، احتمال لأمطار ضعيفة ومحلية بالمرتفعات الوسطى والشرقية، أمطار محلية أيضا بالسواحل الغربية خلال الصبيحة. للإشارة الرياح ستكون قوية على كافة المناطق الساحلية. جنوبا الأجواء ستبقى مستقرة مشمسة إلى مغاشاة جزئيا بالجنوب الغربي لغاية شمال الصحراء. درجة واحدة ستسجل خلال ليلة اليوم بكل من قسنطينة وباتنا، 8 إلى 9 درجات بالسواحل الوسطى والشرقية، ترتفع بالسواحل الغربية لتقارب 13 بوهران، لن تتعدى 4 درجات فقط بالبيض، 7 درجات بسعيدة وتيزي وزو. أما جنوبا 9 درجات فقط بغرداية، تقارب 11 بمنطقة الواحات والصوراء، 12 بمرتفعات الهوغار وتاسيلي، 14 درجة بالصحراء الوسطى، وترتفع أكثر نحو إنجزال لتقارب 20 درجة. بالنسبة للحرارة القصوى خلال ظهيرة الغد ستعرف ارتفاع على كل المناطق الشمالية في حدود 21 درجة بكل من العاصمة وعنابة، 23 درجة بوهران وتلمسان، 19 بتيزي وزو والبيض، 18 بسعيدة والجلفة، 16 فقط بقسنطينة، ترتفع إلى 20 درجة بباتنا. جنوبا 24 درجة منتظرة ببسكرة، بالمغير، بالواد، حتى بورقلة، 27 درجة بغرداية الأغوات وبشار، 29 درجة بتمنراس، 30 درجة بإليزي، 34 درجة منتظرة بأضرار وتيميبون، وترتفع أكثر نحو أقصى الجنوب خاصة بإنجزام تصل لغاية 38 درجة. بالنسبة للبحر خلال يوم الغد بإذن الله سيكون قليل الاضطراب بالسواحل الشرقية والغربية، مضطرب إلى كثير الاضطراب بالسواحل الوسطى. الرياح تكون من ضعيفة إلى معتدلة، لكن ستكون قوية نسبيا بالسواحل الوسطى لتقارب 60 كم في الساعة، وتأتينا من غربية تماما إلى جنوبية غربية على كل السواحل. بالنسبة للقارة الأوروبية ثلوج مرتقبة بشمال القارة بكل من كييف 6 درجات مع تساقط للثلوج، نفس الأجواء ببرلين مع 4 درجات، نفس الأجواء أيضا بلندن، الحرارة ترتفع بدرجة واحدة، أجواء غائمة بباريس مع 9 درجات، غائمة أيضا بإسطنبول مع 15 درجة، وسحب عابرة من روما إلى غاية لشبونة مع الحرارة تتراوح ما بين 15 إلى 17 درجة مئوية. وقت شروق الشمس صبيحة الغد على مستوى العاصمة وضواحيها سيكون في حدود الساعة 7 صباحا و10 دقائق، والغروب على الساعة 6 مساء و47 دقيقة. مشاهدينا أشكركم على حسن المتابعة ودمتم في أمان الله.